لم ينته الحب لكن صبرنا نفدا، وعلة الحب من ينسى الذي وعدا. قلنا نعود غدا ما حل فيه فلم نوفي في الغد ما قلنا يكون غدا. قلنا نعود وحملنا الهوى أملا، أكان كل الذي قلناه محض سدى. اليوم أعلن أن البعد منتصر على الوفاء، وأن الشوق قد برد، وأن للوقت آثارا نلاحظها على الحنين، وأن للانتظار مدى، وأن ما كان في العينين مشتعلا ما عاد لما أطلنا البين متقدا، وأن أكذب وعد قد نواعده وعد يكون مداه العمر والأبدا. لم ينتهي الحب، حاش الحب في دمنا أن ينتهي وهو من هذه الدماء عقدا. ولا نقول سراب ما مضى أبدا، ولو جحدناه دمع العين ما جحدا. له علينا شهود كلما طرقت ذكرى له زلزلت في طرقها الجسد. لكن للروح حدا لا تجاوزه، في الصبر والبعد فاق الصبر والجلد. الله يشهد أني ما ارتضيت لنا جراحنا والأسى والحزن والكمد، ولا رضيت لماضينا وقصتنا هذه النهاية والأوجاع والنكد. ولا انتهى الحب في قلبي وما فقدت مشاعري، لكن الصبر الذي فقد. اليوم أخفض راياتي وأسلمها للوقت، يا وقت إني قد مددت يدا. يا وقت خل لنا الذكرى كسابقها، يا وقت وابق على الماضي كما عهد. يا وقت ما عاد فينا ما ستأخذه، لا شيء يا وقت إذ حاربته صمدا. قلنا نعود وما عدنا، وليس لنا أن نوقظ الشوق فينا بعدما خمد. سنتبع الدرب عل الدرب يرجعنا إلى البداية كي لا نلتقي عمدا. نسير في الركب حيث العمر يأخذنا، وينشد الحب عنا والجواب صدى.